عنده ولدو يديروا فيه حجرو، سيبو واقف نخلص عليه. ويلا ستو قاعد؟ نخلص عليه. بلايصكم بلايصكم. انا ما خلص السمانه اللي فاتت، خلصت وما رديت لي الصرف. هذه سمانه جديده. اه، سمانه جديده. صرف جديد. كنت في امال عبد راجلها تزوج عليها، جاب عليها المراة الزوجه. علاه امال شكون راجلها؟ وقالت لك شكون عبد راجلها. شفاره طالق ودي. كملي كملي، ما ديريش عليها. نقلعوه. اصبر. مازال. اصبر. مازال. اصبر، قلع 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 قلع، زاد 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 شوية، صبر شويه، بلاصتك. ما عنديش اليوم، والله ما عندي اليوم، يمشي عمره. كيف ما عندكش؟ اه، ما عنديش. مين ركبت؟ من l'agence. هذا. oui. عاد رجعوا l'agence. هاي هاك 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 باك ندير في النشاط. هكا. اطلق لنا شوية موسيقى، اطلق. كاش موسيقى؟ كاش موسيقى او كاين؟ كاين اشهار. هذا الفيديو برعاية هوليلا اللي بعثوا لي هذا الميكروفون Lark A1، افضل ميكروفون لصناع المحتوى، يدعم ال iOS والاندرويد، حجم المايك صغير بزاف وتقدر تديه معاك لاي بلاصة. شكرا هوليلا. يا ودي والله ما تخلصها، انا نخلص عليك اليوم، خليني انا نخلص. خاوتي الله يفتح عليكم، خلصوني خلوني نروح. اقول له خليني نخلص. خويا خلص عليك. والله ما دايرتها، انا نخلص انا. ان على تقدموا لنا تما شوية الله يفتح عليكم، avancez l'arrière الله يفتح عليك خويا. فاهم روحك، نقدم ولا نرجع نروح؟ طير طير، bye bye. هذا ما تخلصش عليه ولا شا؟ هذاك ولد معلم لينا، ما نخلصوش عليه. معليش، خليه خليه يروح. روح هذا راه. ريسيفر، البارح نسيت كابا زرقاء هنايا. كابا زرقاء وفيها 400,000 وشامبو شي كسوة. والله لا هي بدات. لا والله ما شفناها. وانت قاعد تتقهوى هنا والكار معمرو، هيا خلينا نروحوا. كراسة تعمروا. تعمروا ايه. وال couloir. تعمر تاني. وفوق البيس. على الفوق تاني تعمر. يتعمر فوق البيس. شحال يركبوا؟ يركبوا هاد الربعه ولا خمسة تم. سلام. وعليكم السلام، نوتشو نوتشو. وين صاحبي مخلص؟ خلي خلي. وين صاحبي مخلص؟ هادي نوض، نوتشو نوتشو نوتشو. واش قاعد déjà صايم مالك؟ هادي تا jamais خلصتها، تودي الحلوي نعرفك ها. تفضلي مدام، ما ديرونجاوكش ولا لا؟ non، انت هنا ويديرونجوني، شحال نعطيك؟ صار عليك، اقراي. آه ميرسي. اوي دعوة الخير ها. ما تنساش.